تطورات مهمة في الساعات الأخيرة. ماذا يحدث في آخر الصفقات اللي هزت أركان الاحتلال؟ خسائر كبيرة في الساعات الأخيرة وملاحقات غير مسبوقة لضباط الجيش الإسرائيلي في كل مكان، ووزير الدفاع الإسرائيلي يعلن لا خروج من لبنان. على ذكر مصر، النهاردة في اعترافات خطيرة من السفير الإسرائيلي السابق في إيطاليا عن الجيش المصري. لماذا تدعم أمريكا جيش مصر؟ كلام مش جديد عليكم، لكن الجديد إنه يأتي من فم الأعداء. خسائر لجيش الاحتلال الإسرائيلي في الساعات الأخيرة. بيعلن الجيش الاحتلال منذ قليل إصابة جنديين بجروح خطيرة، كما كان هناك استهداف لدبابتين. ده آخر الإعلانات. الضفة أيضا شهدت مقتل 3 إسرائيليين في حادث إطلاق نار. دي مشاهد اللي خرجت من الحادث. اغتيال، عملية اغتيال. لا حول ولا قوة إلا بالله. عملية اغتيال. الضفة ما زالت تقاوم رغم بطش أبو مازن اللي انضم لبطش جيش الاحتلال. جيش الاحتلال أعلن السلطة البزرميطية بتاعت أبو مازن سلمت المتهمة في حادثة إطلاق النار إلى السلطات الإسرائيلية. تعاون مثمر حقيقة وبناء مهم جدا، يعني كله خلع الأقنعة. ما جاتش على عباس أبو مازن، وهو حقيقة ما كانش عنده قناع، لكن أراق ما تبقى من ماء وجهه. ده كل الحكاية. حادثة إطلاق النار عملت غضب كبير لدى المستوطنين. כן, ואז עברו כמעט 3 שעות מאז הפיגוע הרצחני כאן בפאתי הכפר פונדוק שבנפת קלקיליה, וממש לפני זמן קצר מופץ ברשתות החברתיות תיעוד חלקי של הפיגוע, שבו ניתן לראות את צמד המחבלים מגיעים עם הרכב הלבן שלהם, חוסמים שם את התנועה, כשאחד המחבלים יוצא מן הרכב ופותח במה שנראה כמו ירי רצחני לעבר הרכבים שחולפים שם במקום. אנחנו יכולים גם לראות בצידו בעצם השמאלי של התיעוד גם את אותו אוטובוס שעובר שם במקום וסופג את הירי הקטלני הזה. כמו שאפשר לראות מאחוריי, אם אנחנו רוצים רגע לחזור לזירה, הכוחות ממשיכים לעבוד כאן, מנסים עדיין ללמוד את גודלו של... أيضا هناك تسريبات خرجت من حكومة غزة عن 34 اسم في المرحلة الأولى من الصفقة. أنا مش عارف المرة الكام التي نتحدث فيها عن الصفقة، ولكن بالأسماء. غزة تجهز قائمة الأسرى الإسرائيليين للإفراج عنهم في المرحلة الأولى، ومكتب نتنياهو يرد. الأسماء دي ضمت 7 أطفال ونساء، 5 مجندات سنهم ما بين 19 و20 سنة، 11 مسن فوق ال50 سنة ل84 سنة، 11 عسكري إسرائيلي سنهم ما بين ال21 سنة و46 سنة، بينهم أسير من أصول إفريقية محتجز من 2016 في غزة. ولم يتم تحديد ما إذا كان ال34 اسم أحياء أم بينهم أموات، يعني كلهم أحياء ولا بينهم جثث. الإعلان عن أسامي ال34 عمل ارتباك كبير جدا داخل أهالي الأسرى اللي حاولوا يقتحموا الكنيست، خاصة اللي شافوا إنه ذويهم ليسوا موجودين في تلك الصفقة. وتصاعدت الاتهامات لنتنياهو إنه كان في خيار وفقوس، وإنه اختار أسماء معينة،
وخناقات ومحاولة اقتحام للكنيسة الإسرائيلي. אתה לא מקשיב? תשים אתה מאוזניים. הילד שלי חשבי בעזה. ראש הממשלה מעוניין להשאיר אותו בכוונה כדי שיהרוג אותו. تصاعدت الاتهامات لنتنياهو اللي مش ناقص اتهامات، انه اختار اسامي معينة في المرحلة الاولى وانه باع الاخرين، اختار اللي على مزاجه على اساس الانتماء السياسي. ושלושה חודשים שעברו מאז שמתן בעזה, כמה היום הזה והדיווחים האלה מוסיפים ומכבידים עוד יותר על הכאב והקושי? התעוררנו לבוקר קשה במיוחד עם פרסום הרשימות ואישור שהרשימות האלו גם הוכנו על ידי מדינת ישראל. אני יכולה לספר שהילדים שלי לא הצליחו לקום היום מהמיטה. הבת שלי שהיא חיילת קרבית עזבה הכל ובאה הביתה. אבא שלי שהוא ניצול שואה צופה ברשימות, סלקציה, כשהנכד שלו שנחטף על אדמת מדינת ישראל לא נמצא ברשימה, ומדינת ישראל משאירה חיילים מאחור. החיילים לא כלולים ברשימה הזו. يعقوب بردوغو الصحفي المقرب من نتنياهو على العكس طلع يقول احنا ابتعدنا عن الصفقة. במשפט, הבוקר אנחנו יותר רחוקים מאשר קרובים, צר לי להגיד את זה. אוקיי, אז תודה רבה על ההעברה הזאת. האמת שאני חייבת להגיד שזה לא מפתיע, כי אנחנו כבר למודי ניסיון עם חמאס. אתה רוצה רגע להרחיב, ברדוגו? למה אתה מכוון? ואני הייתי מהאופטימיים. כן, זהו, לכן אני מופתעת, כי אתה דיברת על כך שאנחנו רגע, שנראה שהמגעים מאוד מאוד קרבים לעסקה, והנה אתה פתאום מדבר על כך שזה מתרחק. מה גורם לך לומר זאת? قطر وحكومة غزة خدعونا، هكذا غرد يعقوب بردوغو. אני הייתי מאוד אופטימי לפני כחודש. אני מרגיש עכשיו על פי כל הנתונים שהקטרים סלש חמאס חול בעצם מתעתעים בכל המערכות, והאמירות שיוצאות משם הן יותר פוליטיקה קטרית אל מול האמריקאים. אני לא רואה אותם בעלי יכולת לייצר את אותה מציאות שהם מכרו, ואני אומר את זה בלשון עדינה, אתמול יותר התרחקנו מאשר התקרבנו לעסקה, כך לפי הבנתי. عشان كده بقول لحضراتكم انا مش عارف ده الرقم كامل نتحدث فيه عن صفقة لا يريدها نتنياهو على الاطلاق ومستمر في اللعب العفن. نتنياهو لديه نية واضحة في عدم الخروج من لبنان، وده اللي قلته لحضراتكم من اول لحظة. لبنان اللي ممكن تعود للحرب مرة اخرى. لبنان اللي ممكن تعود للحرب مرة أخرى. وزير الدفاع الإسرائيلي خرج ليعلنها أنه لا انسحاب من لبنان، والهدنة اتفاق الهدنة ابقوا امسحوا به وشكم. קיום ההסכם הוא נסיגה מוחלטת של ארגון הטרור חיזבאללה אל מעבר לנהר הליטני, פירוק כל הנשק וסיכול תשתיות הטרור במרחב על ידי צבא לבנון, דבר שעדיין לא קרה. אם התנאי הזה לא יתקיים, לא יהיה הסכם, וישראל תיאלץ לפעול בעצמה כדי להבטיח את חזרת תושבי הצפון בביטחון לבתיהם. ذكرنا قبل ذلك ان حزب الله وايران لم يلتقطوا المعادلة بنجاح للأسف الشديد. هذا الكيان لا يمكن التعامل معاه إلا بالقوة. إيه معنى الكلام ده؟ بعد اغتيال مثلا صالح العروري رحمة الله عليه وتقبله من الشهداء في الضاحية، مش بقول لك بعد إسماعيل هنية ولا حسن نصر الله، بقول كان بعد لحظة اغتيال العروري رحمة الله عليه في الضاحية كان يجب أن يكون الرد مزلزلا. كان المشهد سيختلف كثيرا.
كان المشهد سيختلف تماما. الرد لم يكن مزلزلا. حزب الله وإيران فعلوا الكثير، لكن هذا الكثير لم يرتقي لتقليم أظافر العدو. لم يرتقي الرد لجعل العدو يفكر 1000 مرة قبل ما يصعد. الردود التي لم تكن على مستوى الحدث أو على مستوى الإجرام إذا شئت الدقة اللي بيفعله جيش الاحتلال خلته يستمرئ الحكاية. ضربة بالمرزبة بنقولها في مصر ولا 10 بالشاكوش. لو كان تم استهداف حقيقي لم تكن الأمور لتصل مع حزب الله وإيران لهذا المنحى، لكن ده كلام فات أوانه. في الوقت اللي بتروج القناة 14 أنه لا انسحاب من لبنان، مش هننسحب، ده اتفاق لحد ما بايدن ימשי ויגי טראמפ. אוקיי, אנחנו רואים כאן באמת את התנאי שמציב שר הביטחון לביטחונם של אזרחי הצפון. אני שומעת לפני שעה קלה גם כן דיווח שאומר שמדינת ישראל תיאלץ לסוג מחלקים בדרום לבנון. אתה מכיר את הדיווח הזה? גם אם אני לא מכיר, זה לא מעניין. מדינת ישראל כדי לשרוד צריכה לשנות, שוב, אני מתאב את המילה הזאת קונספציה. אנחנו אמורים להיות שם ברצועת חיץ שמבטיחה לנו ביטחון. אני מדגיש, ההסכם הזה, הפסקת אש, הוא הסכם זמני עד שביידן אמור להסתלק מהממשל. זו כל המהות של ההסכם הזה. وما اعتقدش الكلام اللي بيتقال ده خافي على لبنان ولا على المقاومة ولا على إيران. عشان كده لو شفته في الملخص قال لك إن انتقامنا هيكون كبير جدا لكن في التوقيت المناسب. أهو أزمة كل اللي حدث في دخول حزب الله وإيران في تلك الحرب هو التوقيت. هو التوقيت، هو التردد اللي بيصيب بكوارث مع تفهمنا طبعا حرص إيران على المشروع النووي وكل التفاصيل. أعتقد يعني حكينا فيها كتير جدا مش محتاجين إن احنا نعيده، لكن هناك لحظات فارقة دايما في الحياة كده، في لحظات فارقة زي القطر. وقف في المحطة وانت واقف متردد أسافر ولا ما سافرش، بيتحرك القطر وتنتهي الحكاية. لن ننسحب، بيعلنوها بشكل واضح. إسرائيل تواصل تواجدها في لبنان وترفض الخروج تماما. إسرائيل لم تنفذ خلال ال60 يوم الفائتة اللي المفروض تنسحب فيهم أي انسحاب، بل على العكس تواصل التوغل. لا انسحاب من لبنان، هكذا يعلنونها واضحة. ושימו לב שהוא יפוג. מי מבטיח לך שטראמפ לא יבוא ויגיד גם כן יציב איזשהו אולטימטום שמחייב אותנו לצאת? כי טראמפ בסופו של דבר עושה את מה שנתניהו מבקש ממנו, וטראמפ בעצמו אמר את זה כמה פעמים. אני לא מכיר את המזרח התיכון, אבל מה שנתניהו יעשה, כי אני זוכר לו כהונה, זה לא איזושהי הבטחת בחירות, אני זוכר לו את 2016 על 2020. ומדינת ישראל השמידה 80% מכוח חיזבאללה, ולא לשכוח, יש לה את הפטרון הגדול, את האיראנים, אבל עדיין. היא צריכה לסיים את ההפסקת אש הזאת בידיעה שהיא חוזרת להילחם, או שאתם מוסרים את הנשק ונותנים לצבא לבנון להיות שם, או שאנחנו נעשה זאת עד הליטני, נקודה. ترامب بيسمع الكلام على عكس بايدن. ده خلاصة أتمنى أن تكون غير مخلة لكلام. لن ننسحب ولن نخرج. מרצועת ביטחון שהיא תכננה, לפחות 3-4 קילומטר. لن ننسحب ولن نخرج، ده الشعار اللي بيرفعه إعلام نتنياهو. أعتقد حضراتكم بقيتم قادرين على فهم أو استيعاب التقسيمة في الإعلام العبري. القناة 14 هي لسان نتنياهو. מדינת ישראל לא צריכה לצאת מרצועת ביטחון שהיא תכננה, לפחות 3-4 קילומטר. אם היא תיסוג משם, תושבי הצפון לא יחזרו לבתיהם. אין מצב שמדינת ישראל יוצאת מרצועת הביטחון בלבנון, לפחות לא בשנים הקרובות. لن ننسحب ولن نخرج. دور إدار السفير السابق لجيش الاحتلال في إيطاليا على نفس النسق. لن نخرج السنوات القادمة، مش الشهور. لن نخرج في السنوات القادمة من لبنان.
אוקיי, אנחנו בסופו של דבר רואים שכל הדברים האלה שאומר שר הביטחון הם המשך של הדברים של אוכשטיין, שאמור להגיע מחר לוודאות שאכן הדברים נעשים כמו שצריך, דרור בקצרה. יש לנו זירה בינלאומית, אנחנו צריכים להתנהל גם שם. אנחנו צריכים להיזהר מהפתעות בימים שנותרו עד לממשל ביידן. אנחנו זוכרים את סיפור של אובמה, אבל כל מי שחושב... שחרר כסף בינתיים. בסדר, כל מי שחושב, כי הוא רוצה שזאת תהיה המורשת שלו, אבל בואו נראה, כל מי שחושב שישראל תעזוב את לבנון, בטח בשנים הקרובות, אני חושב שהוא לא רואה את המציאות כפי שהיא. السفير الإسرائيلي السابق في إيطاليا كان ليه تصريحات أيضا عن الجيش المصري. قال إنهم سايبين إن مصر يكون لها جيش لهدف واحد: مواجهة الشعب، قمع الشعب المصري. لو مصر ملهاش جيش إحنا سايبينه مش هيقدروا يحكموا ذلك الشعب، وفي قول آخر يشكموا هذا الشعب. מצרים היא מדינה לא יציבה, ומי שמחזיק שם את השלטון זה בעצם משטר צבאי. זה כאילו יש איזה נשיא, בואו לא נשכח שהוא היה מפקד הצבא, הם צריכים גם צבא חזק כדי להחזיק את המדינה הזו, יש להם 100 מיליון בערך, אני יודע, משהו כזה, להאכיל, יש להם גם צרות בצד השני. احنا نقدر ننشر الجيش في 6 ساعات. اعتقد التصريح بتاع المتعاص يقدر يكمل هذا النهج، يكمل كلام الفراغات في كلام السفير الإسرائيلي السابق في إيطاليا اللي أكمل كلامه وقال إن أمريكا بتدفع المال للجيش المصري لكي يستمر ذلك النظام العسكري. وإحنا اللي قلنا للجيش المصري يتواجد في سيناء لمواجهة داعش لمصلحتنا قبل مصلحتهم. ארצות הברית, זה נכון שארצות הברית משלמת להם כסף כל שנה, יש להם אינטרס להחזיק את הזה. עכשיו, הם הפרו מזמן, אבל ישראל נתנה להם את הרשות להיכנס לסיני. מה שקורה עכשיו זה הרבה יותר חמור, יתרה מזאת. מה אנחנו רואים כאן? תקיע משודרגת? סוג של אחיזת עיניים עם הברית הישראלית? לא, משוכללים. מצרים זה מדינה, המודיעין שם הרבה יותר גלוי, הרבה יותר, אנחנו יודעים מה הכוונות. فليشتروا دبابات كما يشاءون، هم لن يحاربونا. ده السفير الإسرائيلي السابق في إيطاليا. אנחנו צריכים להתעקש שחצי האי סיני צריך להיות מפורז, אנחנו התרנו להם להיכנס בגלל דאעש וכל זה. עכשיו אנחנו קוצרים את הפרות, שהם גם אחראים על כל ההברחות של הנשק בציר פילדלפי. אנחנו פשוט צריכים להיות חזקים, ומצרים יישארו כפי שהם, הם יכולים לקנות כמה טנקים שהם רוצים, הם לא ילחמו בנו כל זמן שאנחנו חזקים. المجرم اللي خرتقوا اتفاقية السلام قال لك لازم نجبرهم أي قوات عسكرية، خلاص خلص موضوع داعش ده. هتقولي وانت بتاخد الكلام من السفير الإسرائيلي السابق في إيطاليا؟ لا، أنا ما باخدش الكلام من السفير السابق في إيطاليا، لكن لا أحد في دولة العسكر يجرؤ على الرد على إسرائيل. إحنا الدولة بتقف على قدم وساق عشان تحاول ترد على أحمد المنصور مثلا، تردش على إسرائيل. تقف الدولة على قدم وساق لتنتزع أحشاء الشعب أو أي حد مش ممكن يستنوا ساعة. إنما إسرائيل تتبول كيفما شاءت على مصر، ومصر العسكر يلتزم بضبط النفس. دي حاجة خدوها من عيلة ابن مرات الأسد، ضبط النفس، اللي هو يعني بص أي كلمة كده عن مصر في الإطار العبودية العربية، مصر تنتفض وتنتفخ أوداجها وتطلع شرار من عينيها وتمنع سوريين وتمنع رفض علم وبتاع. تيجي مع إسرائيل تسمع، لا ما بتسمعش حتى صوت صرصور الحقل، لا حتى الصرصور مات. مصر اللي جيشها سايب إسرائيل تسيطر على الحدود وتفعل ما تشاء في غزة وتقتل جنودنا على الحدود. بقالهم 8 شهور بيحققوا في اللي عملته إسرائيل في الجنود المصريين ومش عاجب، وده سلوهم. ولاد العم تديهم صباعك ياكلوا ايديك، تديهم ايديك ياكلوا دراعك، تديهم دراعك يبتلعوك. معادلة لا تتغير، لا تتغير.
المتعاص ما بيتشطرش الا على الشعب، الاستقواء على الشعب. النهارده كان رايح لاهلنا المسيحيين في مصر، احتفالهم، تعرف عيد المسيحيين في مصر الارثوذكس غير الكاثوليك غير اي حد، يوم 7 يناير. اللي كان رايح يقول لهم للمره الثانيه، المره دي للشعب المسيحي في مصر: انا لا متعاص بدم. لو كان المسؤول عنكم انسان مش كويس خافوا على بلدكم. لو ايده متعاصه بدم الناس خافوا على بلدكم. المتعاص ما بيستقواش الا على الشعب، اللي ما يطلوش ما يعرفش يقتله يحبسه، ما عرفش يحبسه يحبس اهله. تصريحات السفير الاسرائيلي في السابق في ايطاليا تاتي على امتداد تصريحات تشعر ان هي خط واحد اسرائيلي طيله سنوات الانقلاب، مش غريبه ولا مش متسقه مع تصريحات جنرالات ومحللين وخبراء قبل كده، اللي كلهم بيجمعوا على تلك المعلومه: نحن لا نشعر بالامان الا في وجود الجيش المصري. العين الحمراء على الشعب، قتلا ام حبسا ام ايذاء وانتهاكا. واقول لك ما يحبسه يحبس اهله. احمد المنصور مش طايله عشان في سوريا راح يلاحق كل عيلته في مشهد جنوني. هو ده قال لك احنا سايبين لهم جيش عشان يقدروا يشكموا ذلك الشعب. دي المعادله، دي المعادله. المتعاص اللي في اقل من شهر بقول لك يكاد المريب يقول خذوني، لا متعاص بدم ولا سرقت مال حد. فما بيطولش احمد المنصور مش طايله عشان في سوريا يلاحق عيلته كما فعل عشرات المرات مع اهالينا. هو ده المشهد، مشهد جنوني بامتياز. اختي وزوجها وعيلة زوجها بالاسكندرية ليس لهم علاقة بي، وهذه ندالة منك. أليس هناك قانون وقضاء؟ احمد المنصور: اعلم اني لا اقبل التفاوض ولن يؤثر ضغطك علي، فقد عشت تحت القصف والصواريخ والموت وما زادني ذلك بفضل الله الا صلابة وعزيمة. فتحسس رقبتك. عارف ليه؟ جاك الدور يا دكتاتور. اجرام وتوحش. اوعى تصدق اي حد يكلمك على امن القومي المصري. عصابة المتعاص لا تفعل اي شيء الا لامن العصابة. امن مصر القومي تم انتهاكه وهتكه مئات المرات. يا راجل ده المتحف الكبير جايب له امنه اخو ابن سلمان وابن زايد. يا نهار اسود، امنه على المتحف المصري اللي سرقوه، اللي اتسرق منه 32,000 قطعه بعد ما السيسي بقى رئيس امناء المتحف والنور قطع في مطار القاهره عشان البتاع يتهرب فالامارات تعمل متحف. ده انا بكلمك على كده. يعني لو كان هذا الاجرام وذلك الاداء مع اثيوبيا ما كانش الحكايه وصلت لكده. لو ربع ذلك الاجرام والعين الحمراء كانت بلينك مع اسرائيل ما كانش الامور وصلت لكده. اجرام في كل مكان، في جنان، ومخرج اللجان والاعلام ومطلعين هاشتاج عرضتهولك ومتجننين وعمالين يهاجموا هجوم في غايه العبط على سوريا وحكومه سوريا. قناه القاهره والناس بتاعت ابراهيم عيسى وطارق نور، على ذكر قبل ما اقول لك القاهره والناس، بعت لك يا عبد الله صوره للاتفاق التاريخي اللي اتعمل النهارده، نسينا نجيب تورته ونحتفل بيه، بتاع احمد المسلماني مع القوات المسلحه. صوره بعتها لك على اتفاق توقيع النهارده بروتوكول بين احمد المسلماني اللي مسكه ما اعرفش ابصر ايه الاعلام، هيئه ايه وبتاع. احنا عندنا مسميات جامده جدا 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 وكله في البزراميط زي ما كان اسامه هيكل بيحكي امبارح.
كله في البزراميط. توقيع بروتوكول تعاون بين الجيش والهيئة الوطنية للإعلام اللي بيرأسها أحمد المسلماني لتطوير المنظومة الإعلامية. المنظومة الإعلامية بيوقعوا بروتوكول تعاون. يعني الجيش ما يعرفش يطور المنظومة الصحية لا مؤاخذة بتاعت مياه الصرف، منظومة تعاون مع وزارة الزراعة وزارة المياه عشان تطوير المنظومة دي. الجيش ما عملش بروتوكول تعاون مع وزير الري عشان يوقف اثيوبيا عند حدها. ما عملش بروتوكول تعاون مع نفسه عشان يمنع ان السعودية تاخد تيران وصنافير. لا، رايح يعمل بروتوكول تعاون مع احمد المسلماني عشان تطوير الاعلام. الجيش اللي بيطور الاعلام. بلد بتسبح في البزراميط. قناة القاهرة والناس بتاعت ابراهيم عيسى وطارق نور اللي ماسك الاعلام مع احمد المسلماني، طارق نور، طلعين يقول لك ان لبس احمد الشرع زي لبس زيلينسكي وان المخابرات هي اللي اشترته. حملات في غاية العبث والكوميديا السوداء، واحنا بنرزح في وضع غير مسبوق. وكالة ايه؟ توفير الزي الرسمي القياسي لجميع الموظفين بسبب التقشف العالمي. قول لي بالله عليك ايه العبث ده؟ ازاي ده يبقى اعلام؟ وزارة التجارة في حكومة الجولاني لولو بيقول ان دعم الخبز هيتشال. وزير المالية بيقول انه هنخصصه شركات حكومية. ها يا جماعة الاشاوس اللي بيهاجموا العصابة في مصر عشان اجراءات مشابهة يعملوا ايه؟ اكيد مش هيسكتوا. حتى لو بيحبوا الجولاني اللي هو بياخد القرارات دي من غير انتخابات ولا قانون ولا دستور، بالحب كده. ده انت بتعمل عجين الفلاحة بالحب كده من غير انتخابات ولا قانون ولا دستور يا روح امك. شوف بقول لك كمية بجاحة وتشنيع غير مسبوقة، غير مسبوقة. طبعا الوزير انا هوريك هيرفعوا الرواتب. انا هحكي لك عن الانجازات اللي حصلت في سوريا من غير انتخابات ولا حكومة ولا اي حاجة، عشان في ناس مش اوساخ او خونة. كان نفسي لولو والقاهرة والناس وانا وانت يتكلم عن وزير الاتصالات السوري اللي قال لك لا هنبني قصور ولا ناخد عربيات. يا اكرام، يعني نعطيكم شويه تصور عن الحكومه الحاليه. جايين حكومه عمل. يعني اغلب الوزراء بعرفهم بيات ان عم في المكتب حتى امن المبيت. نحن كوزراء يا اكرام يعني ما جئنا حتى ناخذ اموال، ناخذ رواتب، ناخذ ونعمل بنايات ونجيب سيارات. ان شاء الله نخرج من عندكم اذا شفتوا صار عندي طوارئ وشفتوا صار عندي سيارات وصار عندي اشياء معينه، اعرفوا انه في فساد يا كرام. يعني راتب الوزير لا يكفي لي انه مثلا يعمر بيوت ويجيب سيارات ويجيب كذا. راتب الوزير هو لتامين المعيشه يعني لهذا الشخص. فما جئنا لعندكم يا كرام حتى نبني بيوت وحتى نشتري سيارات وحتى كذا. نحن جايين نشتغل. ده الديدن الطبيعي. ده الكلام اللي بيقوله ده مش معجزة، لكنه معجزة في تلك المنطقة العربية المنكوبة من المحيط للخليج. عشان كده مرسي رحمة الله عليه كان لازم يموت، اللي ساكن في شقة إيجار. عارف لو ما عملش حاجة غير إنه ساكن في شقة إيجار، دي جريمة كان لن يقبلها العسكر. لأنه قلت لك المبدأ في مصر. حكيت لك قصة شهيرة جدا لأقصر وزيرة إعلام في مصر، كانت 3 أشهر، اللي رفضت تقبض الباشا، وقعت من على الكرسي لما فتحوا لها القبض اللي بالورق، ذهلت، رفضت.
فقعدها في البيت صفوت شويتين، كان رئيس التلفزيون، قعدها في البيت شهرين وبعدين شالوها. فانت انك تبقى انت مش فاسد بتدمر كل خطط المفسدين اللي تحتيك، لكن كله شغال بالزمالك في مصر، كله شغال بالزمالك زي الاعلام السعودي، كله اتقلب 180 درجه، لدرجه ان راشيل نبيل، راشيل اللي كانت بتشتم في احمد الشرعي لسه من فتره قليله، طلعت تعبر عن عشقها وهيامها بصوت احمد الشرعي. كلها تركز أو تطالب إسقاط أبو محمد الجولاني. أبو محمد الجولاني هو قائد هيئة تحرير الشام كما نعرف. طبعا هذه الهيئة واشنطن صنفتها كجماعة إرهابية. الجولاني مسيطر بشكل كبير في هذه المنطقة، ولكنه متهم بتنفيذ حملات اعتقال واسعة لفرض سيطرته بشكل كامل على المناطق التي تخضع للميليشيا التابعة له. أنا كإعلامية أغازل لغة الشرع الهادئة وتون صوته الرصين للغاية، وأنا حاولت خلال هذه الحلقة اليوم بما أن أنا من المذيعات اللي صوتهم عالي أن أخفض صوتي أيضا، لأنني أمام ضيف هادئ جدا في حواري، واستطاع طاهر أن يأخذ نفس التون من الصوت. فنحن الجولاني كان يقوم باعتقال عدد كبير من الأشخاص المعارضين، يقوم بتعذيبهم، وخرج إلى العلن بشكل واضح صور للمعتقلين اللي بدت عليهم علامات التعذيب، اللي نغازل هذه الشخصية الهادئة الرصينة في صوتها. هو كان بيذبح وهو رصين. وانت مع مين؟ وانت مع مين يا رشيل؟ قالت لك انا مع الرصين، وهو شخص رصين وهي مع الرصين. فالمهم يعني ده رشيل قبل الحب وبعد الحب. قبل الاوامر السعوديه اللي هو اتعد لي تصاعد الغضب بعد سيطره هيئه على ادلب مع اتهام الجولاني بتبني حمله اعتقالات وتعذيب للمعارضين. دي امه منكوبه باعلامها، اوعى تستهون بالاعلام. الصراحه صوت احمد الشرعي الهادئ وشخصيته الرصينه مثار اعجاب، ولم لا. راشيل كان بتشتمه من غير ما تسمع صوته، لما سمعت صوته كل حاجه اتغيرت. مش اوامر، سبحان الله، بتحصل. حتى محمود بانجو اندهش. محمود بانجو اللي يعني ما عندوش قدره على الاندهاش لاسباب لا تخفى على حضراتكم، اندهش. محمود بانجو اندهش. هو مش غريب شويه يا استاذه رشا نتكلم عن صوت احمد الشرعي الرصين والهادئ؟ الكلام عن الصوت وطريقه اجابته مجرد ملاحظه عابره وعامه عن طريقته يا استاذ محمود. فلتذهبي الى الجحيم انت ومحمود، تذهبوا الى قاع الجحيم. زي عمود خيمه التعريض اللي طلع يهاجم كل اللي بينتقد احمد الشرعي ويهاجم الاعلام المصري. ليه تعملوا كده معاه؟ فتصاب بالحول، تلاقي ناس كأنها هي اللي بتحكم سوريا. يا جماعة المواطن السوري حر، هم غيروا له في التعليم بتاعه كذا، هو حر، عاجبه مش عاجبه، احنا مالنا؟ هو حد بيتدخل في التعليم بتاعك؟ حد قال لك انت ليه حاطط ثورة كذا وثورة كذا في كتب التاريخ ومش حاطط كذا وعامل كذا؟ انت بتكتب الحاجة اللي ترضي شعبك وترضي إدارتك. هم أحرار. يا روح امك، لا، في مصر بتكتب الحاجه اللي ترضي سيدك مش شعبك. هم هناك عشان مجبرين لاي حد، زي ما اي حد يعبر عن الشعب انه يرضخ لذلك الشعب، مجبرين انه يرضوا شعبهم. انما في مصر لا يتم ارضاء الشعب، يتم دعك الشعب. دلوقتي عمود الخيمه بيقول لك كله بالزنبلك. عمود خيمه التعريض السعودي المصري زيه زي راشيل، اتقلبوا مليون درجه، مش درجه واحده، بالزنبلك، وكلها جزء من الخطه المرسومه ستيب باي ستيب، تسخين على تلك
الثورة وعلى سوريا لحظة بلحظة لحد ما يثبتوا أقدامهم في الأرض. هي دي الحكاية. أعدالهم. طب يا جماعة اللي هم فيه ده أفضل ولا اللي كان قبل كده؟ هيبان. بس لغاية دلوقتي أكيد السوريين في وضع أفضل. لو مش عاجبهم هم أحرار في حياتهم. لو مش كويس هيقولوا. ده الخطاب السعودي. ده الخطاب السعودي اللي هو فظيع. الخطاب السعودي أفظع من خطاب ولاد العم. ينيمك عشان لما يلدعك